يلا، السلام عليكم. انا اليوم عند البطل البرت هاندريكس، طبعا بطل على مستوى. دخلت حمامه بالعراق قبل 4 سنين الى 3 سنين، حمامه بناتهن واحفادهن على مستوى الرصافه غلبان. وعندنا هذا الطير القنبله، قنبلة قنبله. هذا الطير اللي رقمه 938 2021. طبعا هذا الطير بطل بجناحه. قرب لي على ظهره، دبابة ما شاء الله، مو ظهر. هذا طبعا حفيد الساقان مباشر. هذا الطير ما شاء الله طير ما يلزم باليد، فحل. بالريشة التاسعة. الطيور كلها دصفي حاليا ببلجيكا ما شاء الله. بس يشرح الشهادة مالته. طبعا الطير غالب بجناحه، اللي هو غالب ثالث، ثالث، برابع، 25، 26، 29، 74، 127، اللي هو حفيد الساقان مباشر، مضروب على طيرة اللي هي الدرك فاندن بلوك، اللي هي تصير اخت الميراكل، اخت الميراكل. طبعا هاي الجدة الساقان مضروب عليها، يعني ام الطير بنت الساقان على بنت الميراكل، على نص اخت الميراكل. والطير نتائجه اللي تحكي. ابوه طبعا اكيد مبزر ابطال، اللي هو من ضمنها هو هذا اللي بيدي، بس كلها. وارجع لي على الطير ابني، ارجع لي على الطير. طير ما شاء الله، ما شاء الله، قنبلة. وشكرا لكم.